تصريح خطير من حنبل بعد تعادل المنتخب الجزائري مع سيراليون يصدم الملايين. انظر ماذا قال. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. تصريح اللاعب حنبل بعد تعادل المنتخب الجزائري مع سيراليون بالتعادل السلبي 0-0 يصدم الملايين. انظر ماذا قال. ولكن قبل البدء أريد منك الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تنسى عمل لايك للفيديو والاشتراك بالقناة، ولو كنت محبا للمنتخب الجزائري اضغط لايك. صرح لاعب المنتخب التونسي حنبل لجريدة ياوندي توداي الكاميرونية صباح اليوم وقال: أنا حزنت على هزيمتنا من مالي بنتيجة 1-0، حيث أننا كنا متأخرين بهدف مقابل 0 عندما أطلق الحكم الزامبي جاني سيكا صافرة نهاية المباراة قبل الوقت الأصلي، وكان قبلها 0 لنهاية المباراة في الدقيقة 85 من الوقت الرسمي، ثم انتبه إلى ذلك وأمر بمواصلة اللعب، وهذا يدل على أن الحكم كان سيء للغاية، وأعتقد أن هذا الحكم إما كان سكرانا وقت المباراة وإما مريض نفسي أو متآمر على المنتخب التونسي حتى يخرج بهزيمة أمام منتخب مالي. وأنا علمت أن الاتحاد التونسي لكرة القدم قدم شكوى إلى الاتحاد الإفريقي الكاف، والتي أعلن الحكم نهايتها قبل الوقت الأصلي، وسمعت أن الحكم اعتذر وقال أنه تعرض لضربة الشمس. وأما بخصوص تعادل المنتخب الجزائري مع سيراليون، فكانت المباراة صعبة جدا، حيث أن لاعب الجزائر لعبوا تحت درجة حرارة عالية، وكانت درجة الحرارة وقتها 43 مئوية، مما أثر على أدائهم داخل الملعب، وكذلك أرضية الملعب كانت سيئة للغاية. فأنا أعتقد أن مسؤولي الكاف يريدون إقصاء المنتخب الجزائري حتى يعطوا الفرصة للمنتخب الكاميروني لاقتناص هذه البطولة، مجاملة لصاحب الأرض والجمهور. وأرجو من المنتخب الجزائري أن يأخذ حذره، لأنه توجد مؤامرات عليه لإقصائه من البطولة مبكرا، وأتمنى كل الخير للمنتخب الجزائري، وأتمنى له التوفيق. وفي النهاية، لو أنت محب للمنتخب الجزائري ضع لايك على هذا الفيديو واشترك بالقناة.